هاي القصة راح تثبت لك شقد اكو ناس مختلين بهذا العالم. بأحد الايام بسنة 2018، براد جاكسون يصعد السلم الخارجي للوصول للمكتب الخاص به، وبنص الطريق سمع براد صوت شخص خلفه تماما. عندما استدار حتى يشوف منو الشخص هذا، تفاجأ بوجود شخص غريب الأطوار، شاحب الملامح، ما كان سبق لبراد وكن شافه. ونظر الشخص الغريب إلى براد وقال له: الليلة سوف يظهر قمر جديدا. براد من سمع هذا الكلام فزع وركض من هول الصدمة اللي شافها، وركض المكتب الخاص به وسد الابواب. بعد ساعات قليلة من الحادث هذا، كان اكو شخص مغطى بالدماء يخرج من مكتب براد، وهو نفسه شخص غريب الاطوار اللي شافه براد على السلم. تمكن هذا الشخص من اقتحام مكتب براد وقطع عيناه قبل قتله باستخدام قاطعة الصناديق. وبعد القبض على القاتل، أخبر الشرطة أنه يجب أن تشكر على ما فعلت.